يعني اليوم عندنا بوقه. ايه. ولازم اليوم ننفذها. خوش. زين، لان داوين حيل داوين. زين. اوه ابو عيال جا مصطفى. ابتدينا عليهم، بس ابدا عليهم. هاي ما احنا يلا جينا. هلا بيكم يمه، تعال سيف جيب لنا غدا، تعال. اخ يمه اخ، يلا روح. Like water. Be water, my friend. Running water never goes stale. So you gotta just keep on flowing, keep on. So you gotta just keep on. So you gotta just keep on flowing. You have to train. هلا ابو عقلي. ويا ويا. يمه صوتك منا ناس. يمه مرة صاير على راسي. يمه تكفى المشاكل يمه. يمه ما احب اتكفل مشاكل، تدري بيالي. لا والله استر عليك. لا. علينا. مو مصطفى اللي يتكفل مشاكل، اروح امشي بالشارع يخسرون بيه. لا يمه كفى مشاكل يمه. لا يمه انا مو بهاي الاشياء. لا يمه. بس ابدا اعلمهم. لا لا. اعلمهم من وانا عليه. هذا صندوقه وجماعته ماخذين على المنطقة. لا يمه كفى مشاكل يمه. لا يمه انا لازم اشد حيلي واقوم اتمرن. لا لا يمه. تدرين بي انا لاعب تايكوندو بال 1906 وبطلون. يمه كفى مشاكل يمه. لا. يمه ما بينا حل مشاكل يمه. انت ما بيك حيل، انا بي حيل. خوش خليني ارجع للتمرين احسن لي. لا لا جيب جيب جيب. ليش ابوك يباوع منا يباوع عليه؟ ها؟ وصل له رسالة، إذا يفوت منا يباوع عليه، ها؟ يلا. رزق! شوف شوف يما شوف شوف الشارع. يلا. هنا. ها يمه ايش فيك؟ ايش فيك يمه؟ يا الكتلك يمه، يا الكتلك، يا الكتلك يمه. خويا تتلوج مع البوغة. من امه؟ البوغة وجماعته. يمه عوفهم يمه، خلي يولون يمه. يمه ما انتوا شو ودك لهم؟ شو ودك؟ يمه عوفهم خلي يولون، يمه عوفهم. يما انت تعدلين ما ندور مشاكل واحنا طالعين الشارع. يمه خلي يولون يمه، هذولاك مستهترين، خلي يولون يمه. يما مستهترين على نفسهم، بس ما بدون ايدهم على اخويا. لا ابويا ترى صحيح مات، بس انا بمكاني. لا لا. سمعت لي ولا لا؟ يمه خلي يولون. لا مو خلي يولون، امشي امشي بالخطر ما تمشي. اضرب روحهم يمه، خلي يولون يمه. It is like a finger pointing away to the moon. Don't concentrate on the finger or you will miss all that heavenly glory. Empty your mind, be formless, shapeless, like water, like water, like water, like water. بعد اخوك ماشي بالصلبخه وجماعته؟ ما هو المرتزقة بربع ساعة. المنتزه قام؟ ايه هناك قدام. مشكور. حبيبي. جيل الاخوة الوافيه. والله ما عليك عليك، نديتك على جار صغير. صدق صدق كان استحيت على نفسك انت وهاي الشلة مالتك التعبانة. لا بد تحكي حكي زايد، تعال خليني اطبطبك. حلوة هاي. وانت لك بابا تنفوخ، خل نشوفك شلون راح تطبطبني بالله. ايش بيك؟ ايش بيك؟ انت تعرفني منو؟ انت تعرفني انا من وين؟ انت تعرفني انا منو؟ انت كان تعرف ولا تعرف؟ اشتغلوا. سحبوا يا ولد. معقولة؟ معقولة ذول يقتلوني؟ أنا بطل ولازم أقوم لهم. لا، وين رايحين؟ وقفوا! لك انت ما تشوف؟ روح لك. روح لك. وحسين. تعال تعال، خدتك، تعال. يمك شوفك مصطفى تاخر. لا تخافي على مصطفى، اخويا سبع. مصطفى، وينك مصطفى؟ مصطفى، مصطفى، يمك مصطفى، وينك؟ يما دميتهم الدم يما. والله وهيلة عليهم هيلة، مصطفى بعده بحاله. هذا اخوكم نصير طفي، شاب عراقي عايش بالنمسا صار له فترة طويلة، عنده قناة على اليوتيوب ينزل عليها فيديوهات منوعة، مقالب، تحديات، فلوقات. اشتركوا بقناته، رابط القناة تلقونه بالوصف.